في القرن التاسع عشر حتى بداية القرن العشرين كان الصيادلة يصنعون الأدوية داخل الصيدليات، وما كان في قانون ينظم هذه العملية، فكان الصيادلة يتنافسون من أفضل صيدلي ينتج علاج للسعال والكحة. استخدموا العديد من المواد، لكن أخطر هذه المواد كانت المورفين، وهي مادة تسبب الإدمان وتأثر على الجهاز العصبي. وبعد ما زالت المنافسة بينهم، استخدموا مادة الهيروين لعلاج السعال والكحة، وبعد استخدموا جميع منتجات الأفيون. ضافوا عليها مادة الكلوروفورم، وهي مادة تسبب السرطان وتسبب توقف القلب بشكل مفاجئ والموت. واستخدموا جميع منتجات القنب الهندي، وهي مادة سريعة المفعول وتسبب الهلوسة. وكل هذه المنتجات كانوا يضيفون عليها الكحول. هذه الأدوية السامة كان يستخدمها الصغار والكبار، والواضح أن ما كانت هي تعالج السعال والكحة، هي كانت تأثر على الشخص وتسبب له النعاس والنوم. إذا عجبتك المعلومة شاركها ولايك.